الصدقة عنهما هذه بنصف ريال أو بأقل. والله أحبابي يستطيع أحدنا يشتري كرتون ماء ويبرده في هذه الهجير ويوزع 40 قنينة قيمتها 11 ريال كل يوم، وفي لسان حاله: يا رب اسق بها أمي وأبي من سلسبيل الجنة، من سقى مؤمنا على ظمأ سقاه الله من حوضي. ما يضرك هذا؟ وليس المراد أن تبني مسجدا فلربما لا تستطيع. تصدق عنهما بمصحف. المصحف هذا الذي على الرف، بعض المصاحف قيمته 33 ريال ونصف، وبعضها 15 ريال، وبعضها 9 ريال ونصف. أتعجز أن تشتري ب90 ريال 10 مصاحف وتوزعها وتكون وقفا لأمك ولأبيك؟ لا يعجز إلا عاجز. وهكذا اجعل لأمك وأبيك دائما من مرتبك نصيب. واخفض لهما جناح الذل من الرحمة، واخفض لهما جناح الذل من الرحمة، وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا، وقل رب ارحمهما كما ربياني، وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا.